ما كان الله ناسيا أوجاعنا، ما كان متناسيا، ما كان منشغلا عن حياتنا، وهو الغني عنا، ما كان غافلا عن دمعاتنا التي انهمرت ليلى في خلوة على وصب الحياة. فقد عزيز قد رحل ترددت ذكرياته في حال السكون لتبدد حال الصمت في أرواحنا عن توجعات القلب الشجي لحبيب تناء قد كان يوما للروح توأما. ما كان ناسيا تلك الأنفاس السقيمة التي آلمتنا، ربما كلماتها أو أفعالها، والكلمات أبلغ من الأفعال في أحيان كثيرة. وما كان ربك نسيا يا مهجة الروح وسلوى الفؤاد، ما كنت يوما نسيا ولم تكن عن قلبي وعقلي منسيا. أنت معي في فرحي وترحي، في حزني وسعادتي، وفي كل أحوالي وفي كل أحداث حياتي سعادة وشقاء. من أبكاني يوما أو أضحكني، كل ذلك محفوظ في سجل قد سطر عندك. كم أنت بنا رحيم حفير. وما كان ربك نسيا يا الله، بك الروح تهللت حبورا، يا الله بك الروح تهللت حبورا. بقلم شريفة.